السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين يا رب، وبصحة وفي حال راضي يا رب العالمين. النهارده كده بقى معاكم روتين جديد ان شاء الله، يوم جديد كده وروتين قوي جدا. ومعانا النهارده هنعمل كده كذا اكله، وهنعمل كمان مخلل. خليكم معايا ويلا نشوف الفيديو بتاعنا، ولو لسه ما اشتركتيش ياريت تشرفيني باشتراكك ولايك للفيديو ويلا بينا حبايب قلبي. اول حاجه كده بداتها، كنت جايبه بسله كده وفرطتها، ده كان نص كيلو. وكان بقى كده اول حاجه عملتها ان انا شوحت اللحمه، وبعدين حطيت عليها ميه سخنه، وطبعا حاجات توابل الشوربه اللي هي بصل وورق لورا واسمه ايه ده وطماطمايه. ولو عندك حبهان حطي، ما عندكش خلاص يعني مش هتعمل حاجه. وبس خلاص كده، وسبتها بقى تغلي، وبعدين هديت عليها وسبتها تستوي على نار هاديه. لحد ما هنا انا بسوي اللحمه الاول 3/4 سوا لوحدها، وبعدين بقوم منزلاها في الطبيخ بتاعي، اي نوع طبيخ كده بتسرع معايا السوا، وكمان ما بتاخدش وقت، والصلصه بتلاقيها يعني متسبكه وحلوه وكل واخد من بعضه. كان معايا بقى كده جزرتين قطعتهم على البسله. انا بحب الاول اشوح الخضار قبل ما احط الصلصه، يعني ما بحطش الصلصه الاول، بشوح الخضار شويه وبعدين بنزل عليه الصلصه. كان عندي بقى كده بصلايه صغنططه قطعتها كده على ايدي. ما كنتش الاول زمان بعرف اقطع التقطيعه دي، بس كنت بشوف ماما زمان كانت بتقطعها يعني، فحاولت ان انا اعملها. وكمان الكبه بتاعتي مش مشجعاني خالص لانها كبيره، ومؤخرا كمان باظت، بقيت يا اما بعملها بقى على ايدي صغير كده او بعملها على القطاعه. قطعتها كده صغير واشوحها شويه، وبعدين بقى هنزل عليها البسله والجزر. انا هحط عليها بطاطس بس يعني كمان شويه ما تستوي شويه نص سوا ولا حاجه، انزل على البطاطس عشان ما تهرش معايا وتعجن بقى وتبقى يعني عصيده. يعني ما تكتريش برضو الجزر على البسله، هي جزرتين كفايه على حسب مثلا حجم الجزر. لو جزرية كبيره تبقى كفايه قوي على نص كيلو بسله، عشان خاطر ما تضيعش معاكي طعم البسله. بس نشوح بقى ونحط ملح وفلفل، ونخليها بقى نغطيها ونسيبها تستوي، تنزل ميتها خالص. هي البسلة ديت طازة، كنت لسه مفرطاها طازة، فمش هتاخد اي وقت في ان هي تنزل ميتها يعني، وتبقى خضرة وزي الفل. اديت لها التشويحة التمام. انزل بقى عليها بالصلصة بتاعتي، واحط معلقة بابريكا واسيبها بقى تتسبك مع نفسها كده لحد ما اشوف اللحمة بتاعتي لما تستوي، اقوم منزلها عليها. بس كده زي ما احنا شايفين، هي طريقة سهلة خالص ما فيهاش اي مشكلة. ومعلقة البابريكا كمان بتحمرها وتديها طعم، يعني نكهة تدخين كده حلو اوي. البسلة اليومين دولت يعني الموسم بتاعها، لو عايزة بقى تخزني رمضان ان شاء الله هبدأ بقى ان انا ابقى اخزن لرمضان ونصور فيديوهات مع بعض للخزين. يعني هحاول ان شاء الله كل اسبوع كده ان انا اعمل حاجة. هنا بقى دخلت على المخلل، كان عندي بقى جزر وخيار كده عايزة اخللهم. قشرت بقى الجزر كله والخيار مش هقشره طبعا، متقشرش. هقطع بس القمعتين كده اللي فوق وتحت واقطعه بالنص و... ونعمل بقى المية بتاعته. انا مؤخرا يعني الحمد لله بفضل الله بقيت بعمل المخلل في البيت. الاول ما كنتش بتيجي اصلا في بالي ان انا ممكن اخلل في البيت واعمل مخلل، بس المهم بقى لما جربت وكده يعني لقيت الحمد لله الطريقة بفضل الله نجحت معايا، وكل اللي ده منه عجبه قوي. فقلت خلاص يعني انا بعد كده بقى ان شاء الله مش هخلل غير في البيت، يعني انضف طبعا واوفر وحاجة تعملي النوع اللي انت عايزاه. فقلت بقى يعني هعمل دولت كده، مش عارفة بقى هيكملوا معايا لرمضان ولا لأ، بس ان شاء الله كده في شعبان هعمل يعني حبة كده لرمضان بأمر الله. دول بقى يعني على حسب بقى ما يكملوا معانا، احنا دايما لازم نخلل جنب الاكل. ف ده كان 2 كيلو خيار و2 جزر، فقلت بقى بس انا كنت واخده منه للاكل يعني، بس ما كانش كله وعملته مخلل. بس بقى تقطعي انا كان عندي القطعه اللي هي المشرشره دي، بس
عايزه بقى ايه اتك عليها بايدي جامد، وانا صراحه مش قادره خالص الفتره دي ان انا اضغط على دراعاتي، فقلت بالسكينه بس كده هتبقى اسرع. والصراحه كنت مستعجله بقى اليوم دوت عشان كان عندي كذا حاجه هعملها، ف قلت يلا بقى بالسكينه اي تقطيعه كده وخلاص. انا بحط بقى على المقدار بتاع التمليحه بتاعه المخلل لتر الميه، بحط عليه 4 معالق كبار ملح، وبحط كمان توم مقطع كده لو عندك مبشره ابشريه، وبحط كمان معلقه من الخل، عندك بقى ريسة شطه حطي، عندك فلفل اخضر قطعي، ليمون، الحاجات اللي هي ايه، ساعات كمان بيحطوا كرفس وبقدونس، الحاجات اللي ممكن تدي معاكي نكهات وحاجات زي كده. دي الميه، مقدار الميه انا بعايره بالكوب المعياري كده، وبس بحط الحاجات اللي انا قلت عليها ديت. وعندك كزبره ناشفه، سواء حصى سواء مطحونه ممكن برضو تزودي بتدي نكهه حلوه. يعني المخلل من الحاجات اللي اما بتديها اي حاجه بتزود معاكي النكهه، بس ما تزوديش في الخل، هي معلقه كبيره واحده على لتر الميه حلوه جدا، بتديكي القرمشه اللي انت عايزاها في الجزر والخيار، وكمان بتحافظ عليه فتره اطول، ما يعملش بقى الريم والحاجات اللي بتعمل على الوش دي. وتعملي بقى تقدري تخلي اللي انت عايزاه. دلوقتي كله طبعا اللفت منتشر في السوق دلوقتي، بيبقى حلو قوي في التخليل. وعندك الكرنب برضو يتعمل بالطريقه دي بيبقى حلو جدا جدا. بس عملت بقى الكميه بتاعتي كلها، وبعدين شيلته بقى كده ايه على الرخامه كده على جنب. لو حطيتيه في التلاجة هيطول فتره التخليل بتاعته، فيفضل ان انت تسيبيه برا التلاجة يتخلل، وبعدين عايزه تحافظي عليه حطيه بقى في التلاجة، بس بعد ما يتخلل، بعد ما تتاكدي ان هو خلاص كده اتخلل. لكن لو حطيته، انا حطيته جربته مره اول ما عملته ظبطته، والتمليحه بتاعته حطيته في التلاجة، يعني قعدت تقريبا لحد 10 ايام وما كانش لسه اتخلل معايا، وعلى الرغم ان اللي بره اتخلل واكلناه خلصناه، والتاني لسه ما اتخللش. ف من هنا بقى يعني خلاص قلت ان انا مش هحطه في التلاجة غير لما يتخلل خالص، وبعدين هحفظه بقى في التلاجة، هحافظ عليه عشان ما يعملش ريم يقعد معايا فتره اطول ان انا احطه في التلاجة. بس حاولت ان انا احط يعني كل نوع لوحده في حاجه، عشان خاطر لما كنت عامله العلبه المشكله القديمه اللي كنت بسحب منها، كان الجزر بيسقط تحت والخيار بيطلع لفوق مكنتش عارفه ان انا اوصل للجزر، فقلت هخلي كل نوع لوحده، يعني خاصه ان انا عامله بقى كميه وكده تكفي معايا وبقى عارفه هعمل ايه. هنا كانت البسله بتاعتي استوت، يعني نص سوا كده، وقطعت بقى البطاطس، بس مش بقطعها صغير، يعني بقطعها مكعبات كده متوسطة، وببدأ ان انا احطها عليها، ووطي بقى هدي النار خالص واسيبها بقى تستوي ايه على مهلها. الطبيخ برضو من الحاجات اللي عايزة تستوي على نار هادية، يعني لما جربته عليت عليه النار وكل شوية ازود مية او شوربة، هتحسي ان طعمه كده بيبقى مش حلو، لكن لما بتحطيه بقى على نار هادية وما تزوديش بقى مية كتير، وخاصة اللحم برضو والفراخ والحاجات دي بتستوي على نار هادية كده مع نفسها، بتبقى نكهتها احلى وبتبقى متسبكة احسن يعني. بس بقى انا نزلت اللحمة والبطاطس وهديت بقى عليها خالص، وحطيت لها تطلع كوباية من كوبايتين كده من الشوربة، وهديت بقى عليها خالص وسبتها لحد يعني ما اتأكدت انها استوت تماما. وكنت بقى ايه عايزة اعمل وصفة كده، يعني حاجة حلوة نفطر بيها، احطها التالية في اللانش بوكس في الحضانة، يعني تغيير في الشتا بقى، عايز مثلا مع كوباية شاي مع كوباية لبن. فقلت هعمل كيكة بس تغني اقتصادية شوية، هعملها ببيضة واحدة اللي هي الماربل كيك، هحط عليها معلقة صغيرة من الفانيليا السايلة، انا بحب طعمها قوي في الحلويات، وهحط كمان عليها نص كوباية من السكر، المقدار ده معتدل، اللي ما بيحبش الحاجات مسكرة قوي عايزة ازودي ربع كوباية كمان يعني على راحتك.
بس انا طحنت السكر لان كان عندي سكر اللي هو بتاع التموين، بس يعني حبيباته جامده شويه، عشان ادوبه هحتاج ان انا اقلب فيه كتير، فعشان ايديا متوجعنيش وكده فقلت هطحنه اسهل لي. وحطيت نص كوبايه من الزيت. هي الحاجات دي الوصفه دي سهله قوي وسريعه، ما بتاخدش مقادير كتير، يعني بيضه، نص كوبايه سكر، نص كوبايه زيت، كوبايه من اللبن او الميه، بس ما كانش عندي لبن فحطيت ميه، و... وكوبايتين من الدقيق. بس ده المقدار بتاع الكيكه بتاعتنا، سهله جدا ما فيهاش اي صعوبه. قلبت بقى كل الحاجات اللي سايله كده مع بعضها، وجبت كوبايتين الدقيق وحطيت عليهم معلقه كبيره بيكنج باودر، ونخلتها كده وقلبتها. وانا هقسم المقدار دوت يعني نصين، نص شوكولاته كاكاو، احط عليه كاكاو من الخام، واحط النص التاني او اعمله ساده. وهنحط بقى هنصب معلقه من هنا ومعلقه من هنا لحد ما نخلص المقدار بتاعي كله. عايزه اقولكم ان المقدار دوت عمل معايا زي ما هشوفه في الاخر ان هو صينيه من اللي هي بتاعه الانجليش كيك، وكمان صينيه صغيره بتاعه البريوش، قالب صغير يعني مش كبير، مش صينيتين، يعني ممكن صينيه ونص، فحلو جدا يعني. انا هنا بقى قلبت شويه بالمضرب اللي هو بتاع الخلاط، بس لقيته مش بيخلط معايا كويس، فجبت المضرب اليدوي بتاع النسكافيه دوت، حلو جدا. كان مش فاكره، غالبا كان ب25 جنيه او حاجه، بس الصراحه يعني عملي. بعمل بقى بيه كيك، اي حاجه عايزه اعملها رغوه بتاع ماشي معايا حلو، ومش تقيل يعني، الصوص بتاعته مش تقيله، حلوه. هنا بقى كنت بقسم المقدارين، عملت نص بقى شوكولاته ونص كاكاو. ده مش كاكاو خام، ده اللي هو بتاع اللي بيتعمل بالكاكاو اللي هو بنشربه ده، فمحلى يعني، فالنص بتاع الكاكاو هيبقى تسكيرته زيادة شوية عن النص الابيض، بس كان حلو، كان معادل السكر بتاعه، عشان زي ما قلتلكوا السكر بتاع الوصفة ديت يعني مش مسكرة قوي، عايزة تزودي مقدار السكر يعني على راحتك. قعدت بقى ازود كده شوية، احط حبة من شوكولاتة، وبعد كده حبة من الابيض، لحد ما خلصت معايا مقدار الصينية كلها. وعملت لها بقى كده يعني خطوط شوية بالسكينة، واستنيت بقى، لو ما دخلتش ديت الاول، استنيت لما عملت القالب الصغير بتاع البريوش ودخلتهم مع بعض. اخد معايا يعني نص ساعة و5 دقايق على درجة حرارة 180. اطفي بقى الفرن بعد ما يخلص خالص وتستوي، اطفي الفرن واسيبها يعني ايه تمسك نفسها شوية، عشان الهواء ما يهبطش منها او ما اطلعها في الهواء، وكمان خاصة ان الجو بره ساقع عن حرارة الفرن، فتستني شوية لما تهدى حبة في الفرن، وبعدين نبدأ ان احنا نطلعها عشان ما تهبطش. وبس طبعا توتي كانت واقفالي عايزة كيكة، عايزة كيكة، فاضطريت ان انا اقطعها وهي لسه يعني سخنة شوية. قطعتها بقى وسبتها كده شرايح تبرد، واديتها منها بقى لما بردت شويه، اديتها قطعه منها. ده المقدار اللي هو طلع لي المقدار ده. عملت لها بقى صوص شوكولاته براحتك، برضو عايزه تحطيه تمام، مش عايزه براحتك. انا عملته برضو نفس الكاكاو اللي انا حطيت منه على الكيكه، اللي هو الكاكاو المحلى اللي احنا بنشربه، نسكويك او اي نوع. وحطيت عليه معلقه من معلقتين، يبقى عندي كده معلقتين من الكاكاو ومعلقه من اللبن، وتقلبي وتنزلي بمعلقه زيت بالتدريج كده، وتقلبي لحد ما القوام يتقل معاكي بس، وترشيها بقى كده على الوش، بتديها طعم حلو جدا.